يو السلام عليكم الدراري والدريات، مرحبا بكم في فيديو جديد. معكم مستر راسي. الا كنتي اول مرة كتفرج فيا ما عليكش لا دير like الفيديو وشي متابعه. اليوم الدراري غادي نديروا واحد التحدي اللي هو مزيان، غادي نلعبوا battle royale برمودا وغادي نقتل، غادي نحاولوا الدراري نقتلوا 20 kill الدراري. فهمتوا الدراري؟ فهمتوا ال plan؟ غادي نحاولوا نقتلوا 20 ديال الكيلات. المهم الدراري ما تنساوش دير like الفيديو وشي متابعه باش نوصلوا ل 10 في اقرب وقت. وبسم الله وتوكلنا على الله، على بركة الله. غندخلوا دابا ل battle royale، نشوفوا واش غادي قادرين على هذا التحدي ولا لا. واللي عنده شي تحدي يكتبها لينا في كومونتيرات وغنعزل شي تحدي مزيان الاخوان وغنديرو ان شاء الله. واللي بغى يقصر معانا ما حاج كاع، واش كاينه؟ كاينه كاع هاد 20 50 واحد، تبارك الله. فين هي هاد 50 واحد؟ المهم الدراري غادي نحاولوا ما امكن نجيبوها ان شاء الله، نجيب 20 kill، نص ديال هادو. المهم الدراري اللي بغى يقصر معايا راه محتاج شي 3 ديال الدراري يكونوا ناضين في التقصير، الدراري محتاجهم باش يقصروا معايا ان شاء الله. وغندير ان شاء الله clan يكون ناضي ديال بصح، محتاج شي دراري شداد يكونوا ناضين. المهم الدراري غادي نهبطوا شي بلاصة يكون فيها بنادم مزيان، حيت شي يبان لي انا هابطين غير مع البوتات، حتى من بوتات تحق العود يعميك. غنطيح في Clock Tower، داكشي اللي غندير. هباط نمشي نطلع في Clock Tower، يقدر يطيح تما بنادم ونبداو عليه. المهم الاخوان ما تدوش على هضرتي، راه يلاه بادي الفيديوهات ما تنعرفش بزاف اش نقول، هذا ما كان. ما عرفتش كاع واش هبط معايا بنادم هنايا، والو. مزيان نيت باش نلوتيو على قدرنا. عند الاخوان واحد المشكل، كنسجل الصوت وما عنديش حيتاش داير الميكروفون وما كنسمعش الصوت ديال Free Fire. هذا هو المشكل، يقدر يضربني بنادم شي قا نتوما شفتوش، لا نكون في شي دار يطلع عندي ولا. هادو هما المعاناة ديالي، الصوت فاش كنسجل الفيديو كيكون عندي الصوت شوية ما عنكش، حيت نتوكل على الله واش ندير فيديو. دابا غنلوشي مزيان على خاطرنا ونطلعوا نشوفوا بنادم فين كاين. اما عندك كتفرج لهنا، ما علاش ما درتيش like؟ دير like اصاحبي، دير like، ضغط عليها راه ساهله ما تربح منها والو. خلينا اجي لهنا one tap، واه loot مزيان هنا. اجي انت لهنا، هز ال MP5، سير. راه واحد شتان هاد الدري طاح هنايا في الفوق، وغادي نطلع عنده. ها هو بان ليا طار في هنايا، فين هو؟ فين مشى هذا؟ ها هو هرب، قاري ذبيل يهرب. شد فين هو؟ والله يلا هرب بصح. هيا كيطيح، فين طاح هذا؟ اجي كان شي واحد اخر هنايا، نطلع لفوق يقدر يبان ليا شي واحد هنايا. المهم الدراري يلاه بقات لي دابا جوج، بقات 37. محال واش غنجيب هاد 20، محال. المهم حنا غنحاولوا غنطلعوا غنقلب على بنادم فين كاين. وفينكم بنادم؟ وفينكم؟ عرفتي كون ما درتش عاوتاني شي تحدي كون اقسم بالله تلقى هاد البلاصة عامرة بنادم. شلكو عندي دابا غنطلع لشي بلاصة يقدر يكون فيها بنادم. نطلع ل factory، factory يقدر يكون تما بنادم. غامرة وغادير. تا الطيارة هنا واش كاين شي واحد ولا لا؟ ضروري factory تكون فيه شي حاجة. لقد ذهب جميع الأصدقاء. وبقيت بمفردي. يا للروعة. والو ناش في القضية الدراري. شحال بقى؟ 30 واحد، بقى 30 واحد وبغيتي نقتل انا 20. والو زعما يقبلوا علينا على التحدي. ولا عندي شي تحدي كتبوا لينا الدراري في كومونتيرات. عندك تحدي كتبوا. اش كتسنى صاحبي؟ اش كتسنى؟ نوض تقرا، نوض تخدم، دير شي حركة، دير شي حل. هضره اللحية، دير شي حل. ها واحد، اجي نتلاقاو ليه، ندير ليه عيد ميلاد سعيد. اجي لهنا عليك كنقلبو. كاين شي واحد اخر؟ والو مسعود. اق اق اق. بقات 24 الدراري، بقات 24 واحد. نطلع خصني نطلع لهنايا نشوف بنادم فين كاين. فين كاين بنادم ما عرفتش. فين هما هادو؟ بقات غير 20 واحد. خصو غير بنادم يبان ليا. لايز اب لايز اب لايز اب. فين هو هذا؟ وغبرو. بقات 19. فين هي 19؟ فين هي 19؟ نقتلو. فين هي 19؟ فين هي؟ والله ما كاين والو بالله. فين هما هادو؟ اغبر ليهم الاثار. لا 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 لا، كاينه شي حاجة هنا، كاينه شي حاجة. نطلع هنايا. نمشي للخر ديال الزون، لا وعسى تبان شي حاجة. والو بنادم اصاحبي، فين هما هادو؟ بقات 10. قتلنا 20 بكري. فين هاد 10؟ غير هي فين هي؟ يلا الا بقات غير 10. ويلي فين هما هادو؟ الناس كيديروا التحديات كيلقاو بنادم موجود بو حكيم ودوك الدراري الايامات ديال فري فاير. اويلي ويلي بقات 8 و 8 وال zone كاع ما كاع ما قالت بسم الله. شوف فين الزادي، فين ما لحتني الدنيا نمشي ليها. اولا جايبين شي حاجة. بقاو 7. ايوا جبنا درنا التحدي. استغفر الله، عيت كاع انايا. فين هما هادو؟ هادو يجيبوا لك النعاس، تنعس كاع تلقى راسك ديتي لبويا كيدير شي ليها الله اعلم. حق الله الا غبروا بالله. واش هادو كتقتلهم غير الزون ولا كيفاه؟ هما هادو بقى 6. الا كان شي سفاح هنايا يبان شكون اللي كيقتل لينا بنادم هنايا. مع الدراري يلاه شارجيت فري فاير مع غادي غبرت شوية واحد الشهر بحال هكا كندخلك راسك كنلقى فيها البوشات. ها واحد. الله لقى. والله الا جبتو بالله. هادشي راه كان هامي ستريس والله يعطيك الصحة. كان غيقتلني كنشوف راسي الكيلات فينا هما، ها هما يبانو. ندير شي حل، ندير شي حركة. تفار كاع. MP5 هي اللي عتقادنا، ما كاينش شي حاجة سميتها يعقل عليك. وانا نقول كيفاش فين مشاو هادو؟ واش هذا اللي كيقتلهم؟ علاش هادشي؟ فين هو ال zoom كاع ما عندي. خصني ما نزقلوش. كنضرب فيه التقرب، ما عنديش كاع ال zoom. اويلي مال هاد اللعيب عندي باش نقرب ليه. هذا هبطوا هبط الله ينعل دين امك. غير كنضحكوا معاكم كنصدقوا واعرين معاكم. اش هادشي؟ شحال بقاو ثلاثة. غنغير الدراري التحدي، تحدي الفوز battle royale. يلا قاتل خمسة وبقينا غير ثلاثة. فين هما يا ثلاثة؟ فين هما؟ ها الأول، مال هذا ما كيموتش. قحبة ديالي غادي ندير امك انتينا. هي جيتي وديتي ليا ال kill. مزيانه هادي. ولا هنا مالك البويات الدراري. يلا هادشي اللي كاين في هاد الفيديو الدراري. التحدي هو هذا، تحدي البويه. غيرنا التحدي، ما بغا ما توزع هادو، ما بغاش كاع والو. المهم الدراري هادشي اللي كاين في هاد الفيديو، نتمنى يعجبكم الفيديو. اللي عنده شي تحدي كتبوا لينا في كومونتيرات، واللي بغى يلعب معنا مرحبا به، واللي بغى يدخل ال clan مرحبا به، اللي بغى شي حاجة يكتبها لينا في كومونتيرات. اكون يعاون ربي.